بدأ المشهد بداخل مكتبة صغيرة يجلس فيها عالم تاريخي مغمور، وهو منكب على الكثير من الكتب. كان من الواضح أنه منهك للغاية فيما يفعله، فقد جلس لساعات وساعات، حتى أنه لم يلحظ العديد ممن دخلوا وخرجوا، وقد أنهوا قراءتهم وأبحاثهم بالفعل، وهو ما يزال على وضعه، حتى أن مشرفة المكتبة شعرت بالقلق منه بشكل غريب. والعجيب أن كل الكتب التي كان يطلبها كانت عن تاريخ الفيروسات، والأغرب أنها لم تكن ذات غرض علمي، بل كانت كتب تاريخ بحتة كتبها أعظم المؤرخين عالميا. والواقع أنك من بعيد لا تلاحظ بشأن ذلك العالم المغمور شيئا، ولكنك إذا اقتربت منه ستجده يدون من كل كتاب ملاحظات دقيقة، وعقله مشتغل بالتفكير بشأن النظرية الرهيبة التي توصل إليها، النظرية التي لو ثبت صدقها لكان أعظم اكتشاف علمي في العالم كله. إنه ليس حتى عالما في مجال الفيروسات أو الطب، ولكنه سيتفوق عليهم بذلك الاكتشاف العظيم الذي سيقلب الموازين كلها دفعة واحدة. فما هي حقيقة تلك النظرية العجيبة التي توصل إليها؟ تابع الفيديو حتى النهاية. ولكن قبل أن نبدأ عزيزي المشاهد، ضع إعجابك بالفيديو، فذلك يساعدنا كثيرا. شكرا جزيلا لك. إن عالم الفيروسات والبشر لهو عالم زاخر بالكثير من الصراعات على مر العصور، ولا تعتقد أنك أقوى كائن على وجه الأرض، فكائن دقيق للغاية، أدق من الخلية، يستطيع أن يجلبك إلى الهاوية. فالفيروسات كانت وما زالت العدو الرهيب الذي يخشاه الإنسان. إنه العدو الوحيد الذي كلما انهزم ازداد قوة وشراسة، وكلما ابتكر الإنسان دواء له تحول وانقلب عليه في هيئة جديدة تحمل نفس البصمة الجينية، ولكن بمواصفات أكثر قوة ومقاومة، حتى أن الإنسان يتساءل كيف ستكون نهاية تلك الحرب، بنهاية البشر أم الفيروسات؟ والواقع أن تلك الحرب ليست لها نهاية، إنها قائمة بطول الحياة ذاتها، ومنذ بدء الخليقة بدأت ونشأت وتطورت، فهي على عكس الإنسان قابلة للتحول. أما الإنسان فقد خلق على نشأته الأولى متفوقا على جميع المخلوقات بعقله، وهو ما حماه من مخاطر الحياة طوال حياته على كوكب الأرض. ولكي نفهم حقيقة تلك النظرية التي نحن بصددها، نحتاج أن نعود بالزمن قليلا، والقليل في لعبة الزمن أزمنة بعيدة، لكنها لا تعد شيئا في مجرى الزمن الخالد الذي هو اسم من أسماء الله. الله هو المتحكم بكل شيء حتى الزمن، فعالم الأوبئة وتاريخها هي حقيقة واقعة كانت تدون قديما بتفاصيل عامة من الأعراض التي تظهر على المرضى. أما بداية تسجيل الأوبئة الفعلي كان منذ بدء الثورة العلمية والطبية، حيث أصبح تسجيل تاريخ المرضى أكثر احترافية، ومن الممكن الرجوع لها كمرجع علمي. وبالطبع عزيزي المشاهد، فقد شعرت بالضجر، فلا تقلق، ولندخل بصلب الموضوع مع أول وباء كان كابوس البشرية وقتها. الوباء الأول، الطاعون، الموت الأسود الذي أثار ذعر البشرية جمعاء، والذي كاد أن يفني البشرية كلها، وقد كانت بدايته في القرن الثامن عشر، وبالتحديد عام 1720. ولك أن تتخيل عزيزي المشاهد الموت والدمار الرهيب الذي حدث وقتها، وقد انتقل إلى البشرية عبر الفئران. سمي بالموت الأسود نظرا لأعراضه الرهيبة التي تجعل الجسد يمتلئ بالبقع السوداء وبالغرغرين في أنحاء متفرقة من الجسد، حتى يصبح الجسد مشوها تماما، ناهيك عن العذاب والألم الذي يصيب المريض. وقد انتشر بسرعة هائلة. اعتقد البشر أن الطاعون كان أول موجة من نوعه، ولكن الواقع كان مختلفا كثيرا. فقد أثبتت دراسات تاريخية أن أول طاعون أصاب البشرية
كان طاعون جستنيان عام 520 ميلادي، والعجيب أن ذلك المرض أودى بحياة الآلاف وقتها إلا الملك الذي أصيب به بالفعل، ولكنه عولج منه بشكل مجهول. وقد قيل بأن هذا الوباء كان عقابا من الله بسبب الرحلات التي كان يأمر بها فقط ليأتي بما يتناسب مع رفاهية عيشه. وقد تحدث عنه المؤرخ بروكوبيوس في كتاب التاريخ السري، وقد قال بأنه يعتقد وبقوة أن الإمبراطور هو من اخترع المرض ونشره بين الناس كأقدم حرب بيولوجية ذكرت في التاريخ. ولقد كان لذلك المرض الرهيب موجات أخرى لا يتسع المجال لذكرها، ولكن لنعد إلى مرضنا الموت الأسود، والذي يحمل في طياته العديد من المعلومات المدهشة. أولها أن بؤرة انتشاره لم تكن في أوروبا كما يعتقد الكثيرون، بل في الصين. بالطبع هي حقيقة مذهلة، ولكنها واقعية حسب قول المؤرخين الذين قالوا إنه انتشر من الصين إلى إيطاليا عبر السفن التجارية بين الدولتين، ومن إيطاليا إلى أوروبا كلها. ولم تكن تلك هي الاعتقاد الوحيد. بحسب المؤرخين العرب ابن الوردني والمقريزي، فقد اعتقد أن بداية انتشار هذا المرض كان من منغوليا عبر عصابات قطع طرق التجارة بين الصين وأوروبا، وهو ما جعل المئات والآلاف منهم يقعون في الأسر، وهو ما نقل إليهم العدوى. وبمرور الوقت مع هروبهم من الأسر نقلوا الفيروس الرهيب إلى جميع أنحاء أوروبا. وإذا ما تفحصت قول المؤرخين فستجد أن الحرب البيولوجية كانت موجودة وقتها عبر إلقاء الجثث الموبوءة بالمنجنيق عبر أسوار القلاع على القرى حتى تصيبهم الأمراض. إذن فالحرب البيولوجية كانت موجودة قديما وليست مصطلحا حديثا. وبالطبع كان للطاعون أو الموت الأسود موجات أخرى أكثر عنفا، ولكن كما أسلفنا فلا يتسع المجال لذكرها. الوباء الثاني، الكوليرا. الكوليرا كانت من أشرس الأمراض التي انتشرت عبر 7 مراحل كاملة. أشهرها هي المرحلة الأولى، وهي نشأة المرض عام 1820. وقد اعتقد الكثير أن بؤرة انتشار المرض كانت إفريقيا، ولكن الواقع أن بدايته كانت من الهند، وبالأخص المناطق المجاورة لنهر الكانج المقدس عندهم، وتجمعهم حوله بالآلاف. ونتيجة لتبرز العديدين منهم في النهر خفية وخلسة، فقد أصبح ذلك النهر الأكثر ثلوثاً، وتحول إلى بؤرة وباء أصابت الهنود ومنهم إلى العالم عبر رحلات السفر التجارية. الوباء الثالث، الإنفلونزا الإسبانية. وقد بدأ هذا الوباء الرهيب عام 1920، وكان إبان الحرب العالمية الأولى إنه الوباء الذي قتل من البشر ما لم يقتله شيء من قبل، حيث راح ضحيته أكثر من 100 مليون شخص. ولقد اعتقد خطأ بأن بؤرته كانت إسبانيا نظرا لتسميته بنفس الاسم، ولكن في الواقع سمي كذلك لأن وسائل الإعلام الإسبانية كانت الأكثر اهتماما فيما يتعلق بأخبار ذلك الوباء الرهيب، نظرا لأنها دولة محايدة، وكانت الصحف تصدر عندهم بانتظام. أما عن بؤرة انتشاره فقد كانت هناك 3 فرضيات، فحسب الأولى هي فرنسا، حيث كانت الثكنات الفرنسية التي تعج بالمرضى وجرح الحرب، حيث كانت بيئة خصبة للمرض. أما الثانية فقد قال المؤرخ ألفريد دبليو كروسبي أن بؤرة انتشاره من ولايات تكساس الأمريكية. أما الثالثة والأهم والأكثر إثارة كان مصدرها الرئيسي هو الصين، نظرا لقلة الحالات لديها، وهو ما دفعهم للاعتقاد بمناعة أجسادهم ضد الوباء، نظرا لأنهم تلقوا الموجة الأولى والأضعف منه، وهو ما جعلهم مناعين من المرض على عكس العالم. ولقد تأكدت الفرضية على يد الخبير كلود هانون عام 1993، فأصبحت حقيقة واقعة. الوباء الرابع، كورونا، وهو الوباء الذي تعاني منه البشرية الآن في عام 2020، والذي يسمى كوفيد 19، وإلى الآن ما زال البشر في موجته الثانية. وقد راح جراء هذا الوباء أكثر من 1.5 مليون،
والأعداد في تزايد مستمر. وقد قالت منظمة الصحة العالمية بأن الأعداد الحقيقية أكثر من ذلك بكثير لضعف نظم الرصد في دول العالم. والآن نعود إلى ذلك الاكتشاف الرهيب الذي توصل إليه العالم المغمور، فقد كتب فقط بعض التواريخ أبرزها 1720، 1820، 1920، 2020. وهو الاكتشاف المذهل. أليس من الغريب أن الأوبئة تنتشر بمنتهى العنف في السنة 20 من كل قرن؟ هل هي حرب بيولوجية عبر مؤامرة مجهولة تتم ضد البشرية جمعاء لأهداف خفية، أم أنه ابتلاء من الله عبر ضربات من ذلك الفيروس المتحول الذي يختار توقيته بدقة ليضرب بمنتهى القوة؟ أخبرنا برأيك في التعليقات. جميع الحقوق محفوظة لقناة إكس فايلز. عزيزي متابع قناة إكس فايلز، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وأخبرنا برأيك في التعليقات. ولا تنسى مشاهدة هذه الفيديوهات المميزة وتلك الموجودة في وصف الفيديو تشجيعاً لنا على نشر المزيد بإذن الله تعالى. شكراً على حسن المتابعة. إلى اللقاء.